إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالاً كثيراً ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد أيها المؤمنون، بعث الله محمداً صلى الله عليه وسلم بالهدى ودين الحق، بعثه بين يدي الساعة بشيراً ونذيراً، بعثه آمراً بكل معروف ناهياً عن كل منكر، بعثه يحل الطيبات ويحرم الخبائث، كما قال الله تعالى في وصفه: يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. ومن الخبائث التي كثر الوقوع فيها الخمر يا عباد الله، بل هي أم الخبائث، كما روى الطبراني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الخمر أم الخبائث، الخمر أم الخبائث، من شربها لم تقبل له صلاة 40 يوما، فإن مات وهي في بطنه مات ميتة جاهلية. والخمر يا عباد الله من عمل الشيطان، يزينها للإنسان وهي قبيحة، ويهونها وهي خطيرة، ويحببها وهي من أبغض المعاصي إلى الله. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. وقال تعالى: إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟ فهل أنتم منتهون؟ فهي أم الآفات وشر البليات، تفسد العقل وتدعو إلى الزنا، وربما دعت إلى الوقوع على البنت أو الأخت وذوات المحارم، وتذهب الغيرة وتورث الخزي والندامة والفضيحة، وتقتل الرجولة وتذهب المروءة. فكم أذلت من عزيز، كم أذلت من عزيز، وكم وضعت من شريف، وكم سلبت من نعمة، وكم جلبت من نقمة، وكم أغلقت في وجه شاربها بابا من الخير، وكم فتحت له بابا من الشر. عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أوصاني خليلي صلى الله عليه وسلم أن لا تشرك بالله شيئا وإن حرقت وقطعت، ولا تترك صلاة مكتوبة متعمدا، فمن تركها متعمدا فقد برئت منه الذمة، ولا تشرب الخمر فإنها مفتاح كل شر، ولا تشرب الخمر فإنها مفتاح كل شر. وعن معاذ رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تشربن خمرا فإنها رأس كل فاحشة. فالخمر يا عباد الله، الخمر مجمع الخبائث ومصدر الشرور ورأس كل فاحشة ومنبع كل شر وأصل كل خزي، وهي أم الكبائر والآثام. فعن عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنهما قال: من مات مدمنا للخمر
مات كعابد اللات والعزى. من مات مدمنا للخمر مات كعابد اللات والعزى. قيل له: أرأيت مدمن الخمر هو الذي لا يستفيق من شربها؟ قال: لا، ولكن هو الذي يشربها إذا وجدها ولو بعد سنين، متى ما سنحت له الفرصة شربها، فهذا الذي يموت كعابد اللات والعزى. وقال صلى الله عليه وسلم: من مات وهو مدمن خمر لقي ربه وهو كعابد وثن. وقال صلى الله عليه وسلم: كل مسكر خمر وكل مسكر حرام، ومن شرب الخمر في الدنيا فمات وهو يدمنها لم يشربها في الآخرة. فالخمر أم الخبائث ومنبع الرذائل وشراب الغواة والعصاة وسقاء أهل الخسة والفجور. لا يشربها عزيز، لا يشربها عزيز، لا يشربها عزيز، ولا يقربها شريف، ولا يطعمها كريم. من شربها ذل بعد العزة، وهان بعد الكرامة، وتنجس بعد الطهارة، سقطت قيمته وشانت سمعته، وذهبت رجولته، وانعدمت مروءته، وفسد دينه، وذهب إيمانه. قال صلى الله عليه وسلم: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشربها وهو مؤمن. وقال صلى الله عليه وسلم: من زنى وشرب الخمر نزع الله منه الإيمان، نزع الله منه الإيمان كما يخلع الإنسان القميص من رأسه. نزع الله منه الإيمان كما يخلع الإنسان القميص من رأسه. وقال صلى الله عليه وسلم: إن على الله عهدا لمن يشرب المسكر أن يسقيه من طينة الخبال. قالوا: يا رسول الله، يا رسول الله، وما طينة الخبال؟ قال: عرق أهل النار أو عصارة أهل النار. هذا عهد على الله، ومن أوفى بعهده من الله؟ عهد على الله أن يسقي من يشربون الخمور، أن يسقي من يشربون الويسكي، أن يسقيهم من عصارة أهل النار في نار جهنم. وقال صلى الله عليه وسلم: من شرب الخمر وسكر لم تقبل له صلاة 40 يوما، وإن مات دخل النار، فإن تاب تاب الله عليه، وإن عاد فشرب فسكر لم تقبل له صلاة 40 يوما، فإن مات دخل النار، وإن تاب تاب الله عليه، وإن عاد فشرب فسكر لم تقبل له صلاة 40 يوما، فإن مات دخل النار، وإن تاب تاب الله عليه، وإن عاد كان حقا على الله أن يسقيه من ردغة الخبال يوم القيامة. قالوا: يا رسول الله، وما ردغة الخبال؟ قال: عصارة أهل النار. فيا عجبا، يا عجبا والله. أرأيتم لو أن العقل يشترى كم قيمته؟ أخبروني، لو أن العقل يباع ويشترى ما هي قيمته؟ والله قيمته بالدنيا وما فيها. لو أن العقل يباع ويشترى لكانت قيمته بالدنيا وما فيها، فكيف يكون عاقلا من يشتري بماله ما يذهب عقله؟ يا عجبا والله، يا عجبا لمن يشربها وهو يعلم بحرمتها، يا عجبا لمن يشربها وهو يشاهد أضرارها على دينه ودنياه. يشربها بحثا عن السعادة ولا يزداد بشربها إلا هما وغما، يشربها ليرتاح ولا يزداد بشربها إلا تعبا وضيقا، يشربها ليهرب من التفكير في أمور الدنيا ولا يزداد بشربها إلا أفكارا مزعجة وخيالات قاتلة، يشربها فيعاقبه الله بالهم والألم، يشربها فيعاقبه الله بالكآبة والنكد، يشربها فيعاقبه الله بالعزلة والوحدة والحزن، يشربها فتتغير علاقته مع أهله وعشيرته، يشربها ولا يزداد من الله إلا بعدا وإعراضا،
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. أسأل الله العافية، أسأل الله العافية لي ولكم، نسأل الله العافية، نسأل الله أن يحفظنا منها وأن يتوب على من وقع بها من إخواننا، نسأل الله أن يتوب على من وقع بها من إخواننا. اللهم تب عليهم، اللهم تب عليهم، اللهم اعصمهم، اللهم أنقذهم، اللهم خلصهم، اللهم اعف عنهم، إنك أنت العفو الكريم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن سار على دربه إلى يوم الدين. أما بعد أيها المؤمنون، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. لعن الله الخمر وشاربها وساقيها وبائعها ومبتاعها أي الذي يشتريها، وعاصرها ومعتصرها وحاملها والمحمولة إليه. فيا عبد الله، يا مسلم يا مسلم يا مسلم يا مسلم، إن كنت مسلم يا مسلم، أخاطب عقلك، أخاطب قلبك، أخاطب إيمانك. يا مسلم، كيف تستبدل النعيم بالجحيم؟ كيف تستبدل الثواب بالعذاب؟ كيف تستبدل خمر الجنة المصون بخمر الدنيا الملعون؟ يا مسلم يا مسلم، يا من عصيت ربك بشرب الخمر، أرقها وفارقها ولا تذقها، وانهض من عثرتك وقم من كبوتك، وقف ولو تتابع سقوطك، وتب ولا يهلكك قنوطك، واجزم واحزم، واعلم أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. اعلم أن التائب من الذنب كمن لا ذنب له. اعلم أن من أصلح فيما بقي من عمره غفر له ما مضى. تب إلى الله ولا ترجع إليها مرة أخرى. تب إلى الله واعلم أن التائب حبيب الله. تب إلى الله، تب إلى الله الذي أمهلك وسترك. تب إلى الله الذي أمهلك وسترك. تب إلى الله الذي لم يفضحك بين أهلك وإخوانك. تب إلى الله ولا ترجع إليها مرة أخرى. تب إلى من سترك، تب إلى من أمهلك، تب إلى من حلم عليك. تب إلى الله جل وعلا ولا ترجع إليها مرة أخرى، فإنها شراب الفجار وسقاء أهل النار. تب إلى الله قبل ساعة الموت. تب إلى الله قبل ساعة الموت. تب إلى الله قبل أن يحال بينك وبين التوبة. تب إلى الله، فإن الله يتوب على التائبين ويغفر للمستغفرين ويعفو عن المذنبين إذا عادوا إليه نادمين. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. وقال جل في عليائه: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. اللهم تب علينا أجمعين، اللهم تب علينا أجمعين، اللهم تب علينا أجمعين، واغفر لنا ما سلف منا وكان يا أرحم الراحمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك.
اللهم وفقنا لطاعتك واعصمنا من معصيتك، وخذ بنواصينا إلى ما يرضيك عنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك، اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك، اللهم إنا نسألك طول العمر على طاعتك، وأن تحسن خاتمتنا، وأن تجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله. اللهم إنا نعوذ بك من النار وما قرب إليها من الأقوال والأعمال، ونسألك الجنة وما قرب إليها من الأقوال والأعمال. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت يا رحمن يا رحيم. اللهم اجعل جمعنا مرحوما، وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم آمنا في أوطاننا ودورنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واخذل الشرك والمشركين، وادحر الكفر والكافرين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا رب الأرض والسماوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.